Bon حنا supporters تاع l'Algérie، هذه البلاصة centre-ville، هذه chaque fois l'Algérie تربح دير score، بغا لور بغا ماشي لور، المهم l'Algérie تكاليفي تربح، نجيو هنايا نحتفلوا، ça fait plaisir. و malgré partie كانت صعيبة و les Algériens فرحونا والحمد لله رانا زاهيين. العقوبة ل Coupe d'Afrique 2021 2022، مبروك علينا ان شاء الله، وحاجه مليحة كيما هكا الشعب تاع فرحان. نشكركم بزاف.